لعند نبيل، ملعوبة كمان على الجهة الثانية، وهيدي تسديدة حلوة، جول! عدنان الجمال عم بيسجل أول أهداف المباراة، 1-0 لمصلحة ال ASA، لمصلحة ASA. عدنان بيلعبها داخل المنطقة، بتتخلص، ترجع، هاي تسديدة، محاولة، جول! نبيل وزان عم بيسجل هدف ثاني لمصلحة ASA، وشوفوا الفرحة. برافو عليك. الكرة بترجع، تسديدة عم تتخلص وعم بتروح لخارج أرض الملعب. لاعبي ASA on fire، كأنهم اكلين طارن اليوم. لا الحمد لله. بهيدي اللحظات تايم على تنفيذ الخطأ. تايم حيدر، تايم بياخد خطوة، 2 3، بيسدد، بتتخلص، ترجع من جديد لعند مصطفى حمود. يا لعيب، بوم بوم بوم، مصطفى حمود عم بيسجل ثالث الأهداف. قذيفة صاروخية سكنت الشباك النجموية، والنتيجة عم تصبح 3-1. يلا فراس فراس. الكرة ما بيقطع يا زيد، ما بيقطع. عند الفريق ال ASA، محاولة وهادي، يا لعيب يا هادي، الله عليك. او غادر، مالك غادر عم يسجل وسيء، الله عليك يا مالك يا غادر. والنتيجة عم تصبح 4-2 سريعا. مالك غادر عم بيسجل رابع الأهداف. الكرة ركلة ركنية تلعب، وهي تسديدة حلوة حلوة، نبيل وزان عم بيسجل هدف خامس لمصلحة ASA والتعادل بهيدي اللحظات. النتيجة عم تصبح 5-5. ملعوبة داخل المنطقة، تتخلص مرة جديدة، محاولة تسديد، الله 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 الله، نهاد عم بيسجل هدف سادس لمصلحة ASA. مباراة وارعة بين الطرفين، مباراة on fire بين الطرفين. الجهة الثانية المحاولة، وبهاي اللحظات نهاية المباراة. مبروك لل ASA، hard luck لفريق النجمة. فاذا اعزائي المشاهدين، بدي اتشكركم على حسن المتابعة، مباراة جميلة كانت بين الطرفين. ال ASA عم بيفوز على النجمة بنتيجة.